لغة الجسد إلها خلفية فيزيولوجية وطبية مبنية على النواقل العصبية والهرمونات اللي بتشتغل بجسمنا وبتعطينا هالانعكاسات اللي بتظهر قدامنا. سيداتي سادتي، حابب رحب فيكم اليوم بقناة الطب البسيط. معكم محمد الأشقر، طالب طب جامعة لليمو بمدينة ميونخ الألمانية. بفيديو اليوم حنحكي عن موضوع بهم أغلبية العالم، كل فئات العمرية، الشباب، الصغار، الكبار. هو 6 إشارات بتخليك تكشف إنه الشخص الثاني بيحبك ومعجب فيك أو بيبادلك المشاعر اللي أنت بتبادله إياها. حنبلش فيهم إشارة إشارة، بس قبل من هيك حابب أحكي عن الإنسان بشكل عام. نحن البني آدمين بفطرتنا من وقت ما نولد لوقت ما نموت كائنات اجتماعية بطبعنا. كيف يعني؟ يعني نحن بندور دائما على بناء علاقات مع الأشخاص الآخرين. وخلينا نفصل هذا الشيء أكثر. نحن الذرة تبعنا اللي بتشكلنا هي الخلية، وهي أصغر وحدة بتبني هذا الكائن. وهي الوحدة الصغيرة كتير حاوية، خلينا نقول، على مادة وراثية. والهدف السامي تبع وجودها هو أنه تنقل هاي المادة الوراثية للجيل اللي بعده. عشان هيك نحن البشر كوننا مؤلفين من، مثل ما حكينا بالفيديو السابق، 30 تريليون خلية تقريبا. الهدف تبعنا الأساسي هو ننقل المعلومات الوراثية أو كل شيء نتاج نحن بنيناه بحياتنا وبجسمنا للجيل اللي بعده. ولحتى نرجع لموضوع فيديو اليوم، بما أنه نحن أشخاص اتفقنا أنه اجتماعيين بطبعنا، فالواحد بهمه يعرف الطرف الثاني إذا بيبادله المشاعر ولا لا. طبعا لغة الجسد هي السبيل الوحيد والأساسي لحتى نقدر نكشف هالإشارات عند الشخص الثاني. ولكن لغة الجسد إلها خلفية فيزيولوجية وطبية مبنية على النواقل العصبية والهرمونات اللي بتشتغل بجسمنا وبتعطينا هالانعكاسات اللي بتظهر قدامنا. فلحتى نقدر نعرف هذا الشيء، تابعوا معي للأخير، لأنه بآخر نصيحة أو بآخر إشارة حأعطيكم أهم نصيحة لحتى تقدر تعرف إذا الطرف الثاني معجب فيك ولا لا. خليكم معنا، بنبلش فيهم. المرتبة السادسة، توسع الحدقتين. هي الإشارة كتير علماء النفس تعجبوا وقت شافوه واكتشفوه. ليش؟ نحن وقت نحب الأشخاص ونوقف جنب هذا الشخص اللي نحن بنحبه، أو هي البنت اللي لافتة نظرك، أو إلى آخره، عنا شيء نواقل عصبية موجودة بالدماغ بتنفرز ومسؤولة عن توسع الحدقتين اللي هن الأدرينالين والأسيتيلكولين. هدول الناقلين، أول ما تسمع كلمة الأدرينالين حينطوا كثير عالم يقولوا لي نعرفوا هذا الهرمون أو هذا الناقل أو هذا إلى آخره، هذا المسؤول عن النشاط والحيوية. صح. الأدرينالين والأسيتيلكولين مسؤولين عن الجملة العصبية الودية ونظيرة الودية بجسم الإنسان، وهدول الجملتين هن مسؤولين عن تشغيل حالة الطوارئ. ووقت نحن نحب شخص معين ونوقف جنبه، جسمنا ردة فعله الأولى هي حالة طوارئ، بتتسارع ضربات قلبنا، نفسنا بصير عميق، وبتتوسع حدقة العينين. توسع حدقة العينين فينك تلاحظه بالشخص اللي واقف قدامك مجرد ما تطلع بعيونه، وإذا لقيت هذا التوسع معناته احتمال كبير أو إشارة بتدل إنه هذا الشخص معجب فيك. ولكن في اشارات تانية لازم تجمعها معه. مو كل واحد شفته متوسع حدقتين وتركض لعندي تقول لي محمد هذا بيحبني ومحمد هي بتحبني والى اخره. بدك تضلك تدير بالك. بالمرتبه الخامسه، الابتسامه المفرطه او المبالغ فيها. هي ما بدها كتير شرح وكل العالم تعرفها. انت وقت توقف قدام الشخص اللي بتحبه ما بتلاقي حالك غير عم تبتسم بدون ما تقدر تسيطر بقى على ابتسامتك، والشخص اللي مقابلك اذا كان بيحبك حيبادلك هالابتسامه. ليش؟ أول ما توقف مع أشخاص بتحبه أو يكون حواليك، في نوع من أنواع الدفى بينخلق فينا، وهذا الشيء بيشغل بالدماغ مثل اللمبة هرمونين أو ناقلين عصبيين لنكون أدق، السيروتونين والدوبامين. هدول الاثنين مسؤولين عن مثل حالة السعادة اللي منعيشها أو منحس فيها مجرد وجود هذا الشخص حوالينا. لهيك بنلاقي حالنا عم نبتسم بدون ما نوقف. طبعا هذا الدوبامين بالذات هو دكتور، أنا بعرف واحد ما بيبتسم، بعرف واحد بخانق. وقت يحب. إيه وين هذا؟ يعني هلا هو دائما يعني في حالات خاصة أنا وفي حالات بعرفه هذا شاذة. كتير منيح. هذا بتعرفه منيح؟ بيجوز عنده، يعني حنحكي عن إشارات جاي هلا، وبيجوز الهرمون. شكل المعرفة شخصية. مثل ما حكينا، الناقل العصبي الدوبامين عنده وظيفة تانية كتير أكبر من مجرد كونه بس ناقل عصبي مسؤول عن السعادة. فيه لسه نوع من أنواع الإدمان، بيخلق فينا إدمان، بس هذا حأتركه لفيديو تاني لأنه الموضوع معقد شوي وبده شرح أكتر. بالمرتبة الرابعة عنا ظاهرة كتير غريبة، ظاهرة المرآة.
هاي الظاهرة من أحلى الظواهر اللي أنا لقيتها بعلم العصبية، وهي الشيء واحدة من الأشياء اللي خلتني ادخل هذا المجال واتوسع فيه أكثر وأكثر. شو ظاهرة المرآة؟ ببساطة، نحن وقت نحب شخص، حتى مو ضروري المشاعر الحب اللي عم نحكي عنها بالكيمياء تبع الحب والمشاعر، وإنما حتى الولد الصغير وقت يحب أمه وأبوه، أو أنت تحب شخصية معينة وتكون مثل قدوة إلك، ما بتلاقي حالك إلا عم بتقلد الحركات اللي عم بيعملها هداك الشخص. وهي الظاهرة بالأجنبي اسمها mirroring body language. شلون يعني؟ وليش تفسيرها؟ تفسيرها يعزو إلى أنه بعض الخلايا اللي موجودة بدماغنا هي اسمها mirroring neurons، هي خلايا عصبية مرآة. خلايا العصبية تبع المرآة هي مسؤولة أنه تتطلع وتعكس الشيء اللي عم نواجهه ونشوفه بحركات تعلمنا إياها، بتركب لنا دائرات عصبية بتخلينا نقلد فيها هالحركات اللي عم نشوفها. شلون يعني؟ ببساطة، بأبسط من هيك، إذا هذا البني آدم اللي جنبك بيحبك، حتلاقي لا إراديا عم بيحاول يقلد حركاتك بدون ما تنتبه. لنفترض أنت حركة معينة بتتكتف فيها، أو أنت بتوقف هيك، أو قاعد مستند على مكان معين، ما بتلاقي غير بادرك أو قلدك، حتى ممكن يسبقك ويعمل الحركة بدون ما تنتبه، وياخد كلمات وجمل أنت بتقولها. هاي الدليل بيثبت أنه هذا الشخص مهتم فيك ومهتم بتفاصيلك، وعم بيحاول حتى لا إراديا يقلدهم. وبالمرتبة الثالثة بيحاول يلفت لك نظرك. هاي الإشارة كتير واضحة وما بدها كتير تفسير. الشخص اللي بيحبك بده يحاول ياخذ اهتمامك ويلفت لك نظرك بكل الطرق الممكنة، بس إلها تفسير علمي وطبي كتير ورا هاي محاولة منه. ليش؟ في عنا هرمونين بالجسم اسمهم هرمون التستوستيرون وهرمون الكورتيزول. هرمون التستوستيرون كلياتنا بنعرفه بهرمون الذكورة، بس هاد عكس الخطأ الشائع والأفكار اللي بتقول لك أنه بس الهرمون موجود عند الذكور فقط. خطأ، موجود عند الجنسين ولكن بنسب متفاوتة. وهرمون الكورتيزول هو هرمون التوتر. انت وقت تتوتر بيرتفع هذا الهرمون وبيخليك تتصرف حركات متلبك، خايف، متوتر، ويظهر عليك هذا التوتر. والعكس هرمون التستوستيرون اللي بيخليك تظهر بواثق من نفسك ومظهر عرفان شو عم تعمل وهيك. هالتفاوت بين هالهرمونين خلينا نقول هالكيمياء اللي بيناتهم بتخلي الإنسان اللي بده يلفت لك نظرك وبيحبك ومعجب فيك يعمل ويقدم على حركات تظهره بمركز قوي، هذا الهرمون التستوستيرون. نفس الوقت ممكن يتلبك ويتوتر ويظهر بمنظر المتوتر بسبب هرمون الكورتيزول. بس بالاثنين الكيمياء بيناتهم بتخليه دائما يحب يكون مركز ومحط أنظارك. ممكن يتصل فيك، ممكن يبعث لك مسج، ممكن يحاول يشوفك بمكان معين، ممكن يعرف انك انت مثلا بتروح على هي المكتبة تدرس او على هي الكافيتيريا تقعد تشرب فنجان قهوة، بتلاقيه هونيك موجود حواليك، وهيك انت بتقدر تعرف اذا هذا الشخص بيهمه انه يلفت لك نظرك ولا لا. وبالمرتبة الثانية الملامسة. اوكي، الموضوع حساس شوي، بس نحن كلياتنا بنعرف انه البني ادم اللي بيحب الشخص الثاني بيحب يلمسه اكثر. حتى الاولاد الصغار وقت ما بيولدوا ما بتلاقي غير اذا بيحب شغله بيركض بده يمسكها، بيركض بده يعانقها، بيركض بده يبوسها. ونحن كبني ادمين اجتماعيين مثل ما اتفقنا انه نحن وقت نحب الشخص بدنا نعبر له عن، خلينا نقول، عن هي الحاله اللي جواتنا، هالمشاعر اللي جواتنا. هلا الفيزيولوجيا الطبيه اللي ورا هذا الشيء هو انه في هرمون بالدماغ اسمه هرمون الاوكسيتوسين. هذا الهرمون اسمه هرمون السعاده، او بين قوسين بيسموه الاجانب كمان هرمون العناق. ليش؟ لانه هذا الهرمون بينفرز وقت نعانق الشخص او نلمس الشخص اللي نحن بنحبه وعنا مشاعر تجاهه. مشان هيك وقت يكون في شخص مواجهك بحبك بتلاقيه بيحاول يغزو المسافة الأمان تبعك ويحاول يلمسك، أو حتى هو ما بيكون عنده مشكلة إذا أنت عانقته وبسته ولمسته. هذا الشيء بيخلي الشخص اللي مقابلك يعبر لك عن مشاعره، وأنت تقدر تحذر إذا هذا الشخص في عنده مشاعر تجاهك ولا لا. وصلنا معكم لليوم للمرتبة الأولى. قبل ما أحكي عن المرتبة الأولى حابب أقول لك أنه الإشارات كلياتها مجموعة لازم تضلك تركز فيها لحتى تقدر أنه تعرف وتحذر شو عم بيفكر الشخص الثاني. بس بالنهاية قد ما حاولت تقرأ الكتاب المفتوح، دائما البني آدمين كائنات غريبة ممكن يتصرفوا عكس تماما الفطرة وعكس تماما ما الطب بيتوقع، وفي كل قاعدة إلها شواذ. من شان هيك الإشارة الأساسية اللي حندرجها تحت بند المرتبة الأولى معنا اليوم هو الاعتراف. هو أنه يعترف لك شخصيا، أو أنك تروح وتبادر بإعطائه مشاعرك. كيف يعني؟ أنك تروح تعترف له أنك بتحبه. الاعتراف يا جماعة بحياته ما كان غلط. الغلط هو أنه ننزعج من النتيجة السلبية.
انت وقت تروح تعترف لواحد بمشاعرك قد يقول لك ايه وقد يقول لك لا، في دائما احتمالات، والبني ادمين صعب ينحزروا مثل ما اتفقنا، لذلك بدك تكون متقبل النتيجة. اذا قال لك ايه، هذا الشيء الحمد لله، معناتها الزلمة بيحبك او المخلوقة بتحبك، كتر خير الله. اذا قال لك لا، بدك تتقبل الرفض وتكمل حياتك لقدام، لانه الحياة ما بتوقف عن شخص معين، والبني آدم اللي حبيته ممكن يجي بعدين شخص وتحبه أكتر، واللي حبك كمان ممكن يحب حدا تاني أكتر. الهرمونات تبعنا والنواقل العصبية وكلها تجمع لي إياها، وبتجمع شجاعتك، بتروح بتعترف لهذا الشخص بحبك له. وإذا عجبك الفيديو تبع اليوم، لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتحط لنا لايك وتكتب رأيك بالتعليقات. وإذا عندك أي إشارة أخرى حابب نحكي عنها بفيديوهات جاية، أو عندك أسئلة معينة عن هذا الفيديو، لا تنسى تتواصل معنا. حابب اختتم هذا الفيديو بكلمة مسا النور. كات